بنبدأ ملخصنا مع بطلتنا شندو اللي بتكون عيلة شين متبنياها بتكون شغالة في خدمات التوصيل. وبعد كده بنشوف بطلنا رجل الأعمال شو وهو بيبقى صاحب مجموعة شركات كبيرة جدا، وبيكون بنات كتير مستنياه عند الشركة. أول ما بيوصل كده البنات بتجري عليه وبياخدوا شندو كده في رجليهم، وبتلاقي نفسها قدام رجل الأعمال شو. وأول ما بيبصوا لبعض كده بيحسوا بحاجة غريبة ما بينهم، لكن بيتجاهلها برضه وبيدخل الشركة، والبنات بيجروا وراه وبيوقعوها. وبعد كده بتطمن على السلسلة اللي في رقبتها، وبنعرف ان السلسلة دي لجوزها المستقبلي. وهنا بنلاقي المساعد بتاعه بيعرفه ان البنت اللي بيدور عليها اللي في دار الايتام عيلة شين اتبنتها، وبيكون معاه نفس السلسلة. وبعد كده بنلاقي الام اللي اتبنت شاندو بيجيلها مكالمة، والمكالمة دي بيعرفها ان هو السيد شو عاوز يخطب بنتها، لكن بنتها المتبنية ودي بنتها شين، بنتها الحقيقية. وبعد ما بتقفل بنتها بتسألها هو فعلا السيد شو عاوز يتجوزني، فبتقول لها لا، هو عاوز يتجوز البنت اللي احنا اتبنيناها اللي هي شاندو. فبتقترح على والدتها اللي هي تحتل شخصية شاندو وتكون هي البنت المتبنية، ويطردوا شاندو من البيت. وشاندو بتكون شغالة بعد يوم تعب ومرهق من الشغل، بتقرر اللي هي تروح على البيت، لكن بتلاقيهم بيلموا لها حاجتها كده وبيرموها لها في الشارع، وبتردوها من البيت وبيقولوا لها مش عاوزين نشوف وشك تاني، وان هي لازم تسيب المدينة فورا. وبعد كده بنتنقل للفيلا الجديدة للسيد شو جايبها عشان مراته المستقبلية مخصوص، وبيكون مكلف المساعد بتاعه اللي هو يشوف شغالة عشان تنظف الفيلا. وبعد كده بنلاقي شاندو هي الموظفة الجديدة، واللي أول ما بتدخل بتعرف نفسها للسيد شو، وبتعرفه إن هي الشغالة الجديدة، وبتيجي تسلم عليه كده لكن بيحرجها ومش بيرضى يسلم عليها. وبعد كده شاندو بتدخل البيت وتشوف شغلها، لكن بيفضل يبصلها وبيحس بألفة جدا ما بينه وما بينها. وبعد كده بتطلب منه اللي هي تساعده وتظبط له بوكيه الورد، لأن هو كده هيبوظه. وبتسأله البوكيه الورد ده لمين، فبعرفها إن ده لمراته المستقبلية وإن هو بيحبها جدا. وبعد كده بتلاقي أختها شين جاية، وأول ما بيشوفوا بعض بقى بيزمزقوا، وبتسألها أنت هنا بتعملي إيه ودي مراتك المستقبلية. فشو بتكون عاوزة تطردها بره قبل ما تقول حاجة، لكن شو بيشوف الخط اللي في ايديها وبيفتكر لما كان صغير في دار الايتام وهو متعلق فوق الشجره ومش عارف ينزل، لؤلؤ ايجت وساعدته اللي هو ينزل، ولما نزل هي وقعت واتعورت وفضلت العلامه دي ظاهره في ايديها. فبيستغرب جدا وبيسال شاندو عن سبب العلامه دي في ايديها، فبتقوله ان دي سبب جرح قديم وهي صغيره. وبعد كده بتديه بوكيه الورد وبتقوله اللي هي هتدخل تكمل شغلها، لكن شين بتيجي موقعاها. ولما بتقولها انت ازاي تعملي معايا كده، فشين بتطلب من شو اللي هو يخليها تعتذر منها وكمان يطردها بره ومش يخليها تشتغل هنا. فبعد كده المساعد بيكلم المكتب العمل وبيقوله اللي احنا هنفصل الموظفة، وبيجيلها مكالمة اللي هو تم فصلها من الشغل وبيرموها كده بره بشنطتها. وبعد كده بتكلم المدير وبتطلب منه راتب الشهر، لكن بيقولها انت اتفصلت من الشغل مش ليكي راتب. فبتقول لنفسها ازاي انا هجمع المبلغ الكبير ده عشان اعمل للبنت الصغيرة اللي في دار الايتام العملية. وبتزعل جدا، وكمان الموتور بتاعها مش بيشتغل والدنيا بتبقى ملخبطة معاها وملطشة. لكن شندو ما بتيأسش وشغالة في أي حاجة، وبتشتغل في مطعم وبتقابل شين تاني. وشين هنا بترخم عليها وبتقول لها اللي انت لازم تغادري المكان ده فورا، وبتيجي تضربها كمان بالقلم لما شندو بترد عليها وبتقول لها انت مين انت عشان ترد عليا. فبتيجي بدها تضربها بالقلم، لكن شو بيجي يمسك ايديها وبقول لها ازاي تتجرأي ترفعي ايدك على خطيبتي. وشين هنا بتستهوك وبتقول له ده مكان المفضل ولازم تخليها تمشي من هنا عشان انا بضايق جدا لما بشوفها. فبتقرر كده اللي هي تمشي وتسيب لهم المكان مأمر، او بتقول لها بكره اوريكي الايام جايه ما بيننا كتير، وبتمشي كده من وشهم. وشو هنا بيجيله مكالمة وبيعرف ان جده تعبان جدا، والتعب رد عليه تاني وان هو التعب ده مش بيخليه يقدر اللي هو يمشي ولا يتحرك. وبعد كده نلاقي شاندو هنا بقت دكتورة مش عارفة شغالة في اي حاجة، جاية في اي مصلحة فيها فلوس. والمساعد هنا بيكون واخد شو وبقول له ان في دكتورة حلوة جدا وهي هنا هي فاتحة. وبعد كده بنلاقيها قاعدة كده بترابيزة ومدية الناس الدواء وشغالة تمام، وبتتفاجئ لما بتشوف شو، وشو كمان مش بعرفها لان هي لابسة الكمامة، وبيطلب منها اللي هي تيجي وتساعد جده وتعالجه. فهنا بقى بتتنك عليه وبتقول دي فرصتي اللي انا اتنك واقول اللي انا عاوزاه. لكن بيجي لها واحد بقى من اللي هي مديه الدواء وبيتعب وبيكون تعبان، واخوه جاي بقى واخوه بلطجي وبيمسكها كده، لكن شو بيجي يدافع عنها وبيمسكه وبيقتله يقرقشه كده.
فبتروح للمساعد بتقول له اعمل اي حاجه، فبيقول لها لا لا مش محتاجين، احنا هنقف كده ونتفرج بس. وبنلاقي سيد شو كده قادر ومستقدر، وبيطلب كمان من الولد اللي هو يعتذر من الدكتوره، فبيعتذروا منهم وهي بتوافق كده على اعتذارهم، وبيجروا ويقولوا يا فكيك. وبعد كده بيديها بطاقه وبيقول لها ان فيها مليون، فهي كده بتشيل الكمامه وبتكشف له عن هويتها. هو طبعا بيتفاجئ لما بيشوفها، بيقول لها انت ازاي شغاله دكتوره؟ بتقول له ده شغلي وانا فاهمه في كل حاجه. فبيقول لها تمام مش مهم، المهم اللي انت تيجي معايا وتعالجي جدي. فبتقول له انا عندي شرط، ولو انت وافقت عليه فانا هاجي معاك. فبقول لها تمام اموري. فبتبص حواليها كده بتقرر كده يا ترى تشرط عليه بايه. فبتلاقي الارض كده موسخه مكان ازازه اللب بتاعتها. فبتقول له بقول لك ايه، هات الجاروف ده والمقشه واكنس الارض ونضفها. فبيروح المساعد كده، فبتقول له لا مش المساعد ده، انت اللي هتعمل كده. ونلاقي كده المقشه والجاروف شغالين، وكمان المساعد بيعمل لها مساج وهي قاعده كمان وبتأزأز لب. والسيد شو بجلاله قدره عمال ينضف في الارض، وكل ما ينضف حته هي توسخها. وبعد كده بتقول له بقول لك ايه، انا عاوزه 2 مليون مش مليون واحد. فبيطلع كده البطاقه ويقول لها دي فيها 2 مليون. فبتقول له تعالى انا نفسي في واحد كده، اقول له عايزه كذا يديني كذا. وبتكون فرحانه جدا وبتقول اللي هي كده هتقدر تعمل العمليه للبنت الصغيره. وبعد كده بنتنقل لقصر السيد جدو، ونلاقي شين هناك وجايبه له دواء. بتقول له لازم تاخده يا جدو عشان الطيب. فهنا شندوب بتيجي تاخد منه الدواء وبتزعق عليها وبتقول لها انت ازاي تديله دواء انت مش عارفاه اصلا لايه وايه اضراره. فجدو بيساله مين دي، فبقول له دي الدكتوره اللي هي هتعالجك. فهنا شين بقى بتتريق وبتقول له الدكتوره وهتعالجه، واكيد البنت دي خدعتك يا شو، هي على طول بتخدع اللي حواليها. فبتقول لها مش زيك يا حبيبتي، وبتيجي زقها كده ومش بتديها اي اهتمام، وتروح وتقعد جنب جدو وتقيس الضغط لجدو. وبعد كده بتطلع الإبر الصينية بتاعتها، بتكون عندها خبرة في علاج الطب الصيني، قصدي الإبر الصينية. وبتديله كده الإبرة في رجليه وتقعد الإبرة كده ترقص، فكده يعني اللي هو كده بتعالج. فشين كده بتقلق اللي هي ازاي قدرت تعالجه، لكن الجد بيتعب كده وبيكون عايز يستفرغ. وشين بتيجي قايمة ومديها بالقلم من غير ما تقول لها كاني ولا ماني، لكن شو بيشوف السلسلة وقعت من رقبتها، ولكن شاندو بتيجي واخداها منه كده على طول قبل ما هو يلمسها. وبتقول لها انت ازاي تتجرأي وتضربيني؟ فبتقول لها الجد تعب. فبتقول لها الجد تعب لانه عايز يستفرغ بالدم. وبعد كده بنلاقي جده بقى كويس وبقول انا بعد ما استفرغت بالدم ده انا بقيت كويس وحاسس نفسي ان انا مرتاح. فشاندو بتقول له كمان شهر يا جدو هتقدر تمشي على رجليك. فبيتبسط جدا بقول لها انت بتتكلمي بجد. وبعد كده بتقول لشو دلوقتي بالنسبه لخطيبتك اللي ادتني بالقلم دلوقتي، يا ترى بقى تخليها تعتذر مني ولا انا اضربها واخد حقي بايدي؟ وشين بتقول ما كانش قصدي، انا خفت على جده عشان كده ضربتها. فشين بيطلع لها بطاقه كده بقول لها خدي البطاقه دي فيها مبلغ. فبتقول له لا شكرا انا عاوزه اخد حقي وهاخده بايدي. فبتضربها كده بالقلم. وبعد كده بتقول لها معلش ما كانش قصدي انا كمان. وبترجع تاني تاخد البطاقة من شو، بتقوله دي اعتبرها دفعة أولى من العلاج. والجد بيطلب من شو اللي هو يوصل شاندو، وبيروح فعلا يوصلها وبيسألها عن السلسلة. فبتقوله إن السلسلة دي ذكرى ليا من صديق. فبقولها طب انت بتتواصلي معاه؟ فبتقوله دي حاجة ما تخصكش وانت مالكش أصلا اللي انت تسأل. فبيعتذر منها وبيسيبها ويدخل. وبعد كده شو بياخد شين وفرجها على المنزل اللي هي هتعيش فيه، وبقول لها بعد ما نتجوز انا هنقلك لقصر وهخليكي عايشه زي الملكه. فبتقلع كده الجاكيت وبتحاول كده تغريه، لكن اول ما بيقرب منها بتعمل له بذر بطه وبتكون مستعديه على طول. فبيحرجها كده. وبعد كده بيسالها عن السلسله اللي هو اداها لها وهم صغيرين لما كانوا في الملجأ. فبتستغرب جدا ومش بتكون عارفه ترد تقول ايه، لكن بتقول له ده عدى وقت طويل عليها وضاعت مني. فبيتضايق جدا وبتنرفز وبيسيبها ويمشي ويقولها عندي شغل في الشركة. وبفضل شغال في الشركة لوقت متأخر، والمساعد بيكون نايم على نفسه. بعد كده بيسأل المساعد هو رئيس دار الأيتام لسه موجود ولا اتغير؟ فبقوله اللي هو باين لسه موجود. فبقوله طب أنا عاوزة أشوفه. وتاني يوم بنلاقيه جاي هو وشين ورايحين يزوروا جده. فبيلاقوا شاندو موجودة. فشين بتتضايق جدا وبتقول لها انتي جاية هنا تعملي ايه؟ فجده بيستغرب من طريقة كلامهم. فبيسألها انتي تعرفيها؟ فبتقوله دي الشخصة اللي انا كلمتك عليها من شوية. بعد كده بقول لها انتوا اخوات؟ فبتقوله دي اللي انا
بس ما تنساش يا جدو انا مرات ابنك المستقبلية ها. وبتضايق جدا بقى لما بتلاقي جدو وشاندو منسجمين جدا مع بعض، فبتاخد شاندو كده بره وبتقول لها اياك تيجي هنا تاني ومش عاوزة اشوف وشك هنا ولازم تمشي دلوقتي. لكن بتشوف السلسلة في رقبتها وبتعرف ان السلسلة دي هي نفس السلسلة اللي شو كان بيسألها عنها. فهنا بتشوف شو جاي فبتفضل تتوسل لشاندو بتقول لها ان السلسلة دي مهمة جدا بالنسبة لها ولازم تجيبها لي وترجعها لي تاني. لكن شاندو بتيجي زقاها ومش بتبقى فاهمة كلامها وبتقول لشو هي بتتكلم عن سلسلة والسلسلة دي بتاعتي وبقالها معايا أكتر من 15 سنة. فشين بتقول لها إن السلسلة دي بتاعتي وبتاعت جوزي المستقبلي. فشو لما بيجي يتكلم وبقول لها رجعي لها السلسله فبتقول له لا انا هتكلم معاها، انا عارفه اللي انت مش كان قصدك اللي انت تسرقيها مني لكن انا عاوزاها وهي مهمه بالنسبه لي ولازم ترجعها لي، حتى هي مكتوب عليها اسم جوزي. فبتقول لها اسم جوزك وبتيجي قلع السلسله بتقول لها اتفضلي مش مكتوب عليها اسم جوزك ولا حاجه. فبتطلب من السيد شو اللي هو يديها السلسله وبتفضل تترجاه وبيلاقي نفس الكلمات اللي هي بتقولها هي نفس الكلمات اللي لولو كانت بتقولها له لما خد منها سلسلتها. ولما زعلت منه فقال لها طب خدي السلسله بتاعتي وكده نتبادل السلاسل ولما نكبر نرجع نتقابل ونعرف بعض بيها. وبرغم كده بيزقها وبقول لها السلسله دي بتاعتي ومكتوب عليها اسم دومو ودومو ده هو لقبي لما انا كنت في دار الايتام. فبتفرح جدا وبتقول له انا لؤلؤ انت مش عارفني. لكن هنا بتسكت كده وبتبص لشين وبتعرف ان شين احتل شخصيتها وبتيجي مديها بالقلم. لكن شو هنا بيتضايق عليها بقول لها دي المره التانيه اللي انت تاذي فيها خطيبتي. فبتيجي بتحاول كده تشرح له لكن مش بيديها اي فرصه. فبتقول له انت هتندم على اللي انت بتعمله ده وبتسيبه وبتمشي. وبالليل بنلاقي شين بتساوك وبتقول له انا خايفه ابات لوحدي. فبقول لها لا انت دلوقتي زي شاطره كده هتشربي اللبن. فبتقول له لا انا ما بحبش اللبن. فبيستغرب جدا من كلامها وبقول لها ازاي انت بتحبي اللبن ولازم تشربيه عشان نقص الاكتوزون اللي عندك. بنطقها صح ولا ايه الاكتوزون؟ المهم فبتقول له انا نسيت ده عدى فتره طويله وبعد كده انا مش بقيت بحبه اشرب انت اللبن. فبيستغرب بقول لها انا ما بحبش اللبن انت نسيتي ده من وانا صغير. فبتقول له معلش بقى عدى فتره طويله وكده. وبعد كده المساعد بيرن عليه فبقول لها انا مضطر دلوقتي امشي عشان المساعد بيرن عليا. وبروح الشركه عشان يقابل مدير دار الايتام اللي كان متربي فيها وهو صغير. وهنا بيقول يا ترى انت ولؤلؤ اتقابلتوا تاني؟ فبقول له طبعا اتقابلنا وكمان هي معايا واحنا مخطوبين. فبقول له ازاي هي مش قالت لي حاجه زي دي؟ فبقول له انت بتتواصلوا سوا؟ فبقول له طبعا ده هي بتيجي على طول دار الايتام وكمان الاطفال كلهم بيحبوها حتى في طفله هي ناويه اللي هي تعالجها وتعمل لها عمليه ودفعت 20 مليون عشان تعالجها. وبقول له هي دي لؤلؤ؟ فبقول له ايوه طبعا دفعت كل تكاليف عملية البنت الصغيرة دي. فبيضرب نفسه كده بالقلم وبقول له شكرا جدا ليك على المعلومة دي وبيمشي كده. وبنلاقي لؤلؤ كده ماشي وراه اول ما بتشوفه بتتجاهله وبتكون عاوزة تمشي لكن هو بيوقفها وبعتذر منها وبقول لها انا ازاي كنت اعمى قبل كده وازاي انت كنت قدامي ومش عارف اشوفك ولا اعرفك وانا خلاص النهارده عرفت الحقيقة وعرفت كل حاجة. فبتقول له متأخر جدا وبتسيبه وبتمشي وبكون متضايق. فالمساعد كده بيجي وبيقترح عليه اقتراح وبياخده كده عشان يسكر وبيسكر في نفس المكان اللي شاندو اللي هي لؤلؤ بتكون شغاله فيه. وبعد ما المفروض اللي هو شرب وسكر المساعد بتاعه بياخده يركبوا العربيه وشين بتيجي عشان تاخد البقشيش. لكن هنا المساعد بيقول لها اللي هو السيد شو دلوقتي تعبان وانا هديكي بقشيش زي ما انت عايزه بس نص ساعه كده وتعالي وصلينا عشان اقدر اقعد جنب السيد شو واهتم بيه. فبتوافق كده وبتركب العربية وبتوصلهم وكمان بتنزل مع المساعد وبتسند السيد شو كده. واول ما بيشوفها بيفوق كده بقول لها لؤلؤ انا مش عاوزك تمشي بعيدي وبيحضنها وبقول لها مش عاوزك تمشي انا اسف جدا. لكن شين هنا بتيجي وبتاخده منها وبتقول له انت اكيد شربت كتير ومش بتكون طايقه الريحه. بتقول لها انت ازاي تيجي هنا جاي عشان تغوي جوزي؟ ده جوزي انا لوحدي. وبتيجي بدها تضربها كده وبتقول لها يا وقحه. فبيجي شو بيجي ماسكها من ايدها كده وبيفوق وبقول لها انا عرفت كل حاجه وبيديها بالقلم وبقول لها ازاي تخدعيني. فبتقول له انا لؤلؤ انت في ايه انت سكران؟ بقول لها القلم ده عشان انت بعتيني عن لؤلؤ وخدعتيني. وبيطلب من المساعد اللي هو يلغي كل الاتفاقيه اللي ما بين شركتهم وبين شركه والدها. وبتفضل تستنجد بلؤلؤ لكن لؤلؤ مش بترضى ترد عليها. والمساعد بيجي واخد شين وبيجي مطلعها
بره وبيرميلها حاجتها، وبعد كده شو بيعتذر من لؤلؤ وبيرجع ليها سلسلتها، ولؤلؤ طبعا بتسامحه وبتبتسم، يعني قلبها خلاص ماله ونسيت كل حاجة. وبكده نكون خلصنا ملخصنا، اتمنى اللي هو يكون عجبكم، ولو عجبكم بقى ما تنسونيش في اللايك والكومنت، ولو انتوا اول مرة زوروني على القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. استنوني في ملخصات تانية كتير، بحبكم، مع السلامة.